سولوني شي دراري صحابي، قال لي انت غترجع للمغرب؟ ضحكت معاهم، قلت لهم دار 10 ايام باش جيت للمغرب. دازت 3 ايام بالحساب، جاو البوليس للدار، سولوا مالين الدار فين هو الدري فلان ولدكم بغيناه. قالت لي ودي راه الدري فلان راه عام وزيادة باش هو خاوي المغرب، راه ما كاين كاع في المغرب كاع. قال له ودي راه بغيناه ضروري وكذا، واش متاكدين من هاد الهضرة اللي كتقولوا؟ قال لي ما ودي داو الوالد معاهم. من مشى معاهم الوالد ونقدم وغادي نقدم هو اللي جابهم من الدار. من مشاو معاهم داكشي، من قال لي ما ودي شنو؟ قال لي راه الدري ولدكم متهم بسرقه ديال احدى الفيلل. كيفاش اودي؟ قال لك اودي راه شي دراري شديناهم راه سرقوا واحد الفيلا، شدينا منهم جوج، من قلنا لهم شكون معاكم؟ قالنا فلان وفلان وفلان. وواحد من دوك الدراري اللي سرقوا معاهم كان منهم ولدكم. راه حتى الدراري راه تاهمينو هو، وحط بينا السمية والعيبات، وطلعنا la carte nationale ديالو داك التخربيق. قلنا لهم شي فلان، قال لك التصوير، شهدوا فيه بالتصويره وكلشي. عرفوا البوليس داروا البحث ديالهم باش نسترعب بحال هكا، لقاوني بصح عام وزيادة باش انا خاوي المغرب ما كاينيش فيه. باش تعرف انا يجيو شي واحد يقول لي الصحاب ولا شي حاجة، بغاو يصيفطوني على الخاوي، كون ما كنتش انا خاوي المغرب، يلا كون ما كاينش الدليل باللي انا خاوي المغرب، شنو كون راه في الحبس دابا غادي ب5 سنين وزيادة على السرقة اللي انا ما دايرهاش. باش تعرف الحقد يعني صافي. قال صافي مشى هو المغرب، خاص يجي، خاص نغبروه يمشي للحبس، يخسر شوية، خسروه معانا نديو للحبس، واخا ما داير والو نديو للحبس.